الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. ما شاء الله बहुत खूब. ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير. سبحان الله سبحان الله الحمد لله. وكان الإنسان عجولا. وجعلنا الليل والنهار آيتين बहुत खूब माशाल्लाह. فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب. ما شاء الله سبحان الله. وكل شيء فصلناه تفصيلا. وكل شيء فصلناه تفصيلا. سبحان الله. وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه. الله. ونخرج له يوم
كتابا يلقاه منشورا سبحان الله. اقرأ كتابك اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا صدق الله العظيم. माशाअल्लाह, बहुत